سلام البنات، لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيانه؟ معكم كوثر فاطمة الزهراء. المهم مرحبا بكم. اليوم بغيت ندير لكم واحد الموديل يلاه دخلناه جديد، مازال كنت كنتسنى باش نحط لكم ان شاء الله فيديو في اليوتيوب. دابا عاد جا الوقت باش نصوروا لكم، واخا déjà حنايا بعنا الدفعة الاولانية والدفعه الثانية تبارك الله ما شاء الله قريبه تكمل، ولكن عاد تيستنى الوقت باش نصوروا لكم هذا الفيديو هذا. المهم كما كتشوفوا الموديل هو هذا ديال البرد. انا لابسه في اللون البني، الاخت كريمة لابسه في اللون الوردي. المهم الالوان كاين هذا اللون هذا الاسود، كاين اللون الوردي كما لابسه فاطمة الزهراء، كاين اللون الاخضر البترولي، كاين اللون الترابي، كاين اللون البني كيف ما لابسه انا، وكاين اللون الازرق bleu marine، كاين اللون الرمادي الغامق، وكاين كذلك اللون اللي نسيناه وهو الاخضر. كما كتشوفوا التفاصيل خدمة الصراحة ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك، متقونه، كلشي فيها زوين. هانتوما بابيو عندها في الكتف ديالها، شوفوا العرض ديال الكميمات كيفاش واسع، البليات كيفاش عراضين. هذه taille XL ومازال راه كاينه taille double، فاللي بغات مرحبا. هانتوما هذه XL هاي خلاص. ال taille اللي لابسه انا راه L، وال taille اللي لابسه الاخت فاطمة taille M. قلت لهم الثمن. ضروري الثمن. صراحة راه ما تلقاوش. الثمن 180 درهم، كيف ما سمعتوا 180 درهم. بالنسبة واحد الامر اخر نسيناه وهو الفولار بالنقاب ديالو اللي كتشوفوا دابا لابسه انايا بيديني الاسم هذا داير 90 درهم. بالنسبة للطرحه اللي لابسه الاخت فاطمة الزهراء معكم، طرحه بالنقاب ديالها. انا ما لابساش النقاب ديالها ولكن راه المهم هاد الطرحة بالنقاب ديالها غيكون لكم واحد الثمن اللي هو 100 درهم. simple هذا ماشي بالكشكاشه ولكن طرحه بالنقاب ديالها ب 100 درهم، فولار بالنقاب ديالو 90 درهم. ومرحبا بكم ومرحبا بالجميع، ونتمنى ان شاء الله نكون على قد هادشي اللي كنبينوا لكم وهادشي اللي كنوريوكم ان شاء الله، وتكون الجودة ويكون الاتقان في العمل كيف ما كتشوفوا في الفيديوهات ديالنا. ومرحبا بكم ومرحبا بالجميع.